السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أخواتي إخواني محبي ومتتبعي قناة فتي حسن تيرف، ليلة سعيدة، كي دايرين بخير؟ كلشي مزيان، أحوال طيبة الحمد لله. ولا سولتو علينا رحنا بخير وعلى خير ولله الحمد. كنتقدم بالشكر لكاع الناس اللي كتدعمني وتشجعني وكذلك كتشجع القناة ديال فتي حسن تيرف، سواء خوتي المغاربة داخل وخارج أرض الوطن أو لي باريور دي موند كي نو زونكوراج. كنشكر الناس اللي ضافو جداد للقناة و كنقول لهم مرحبا بكم وسط خوتكم في قناة الأصدقاء، قناة فتي حسن تيرف، قناة الجميع. كنشكر الإخوان لي زابوني ديالي، كنقول لهم شكرا بزاف على الثقة ديالكم اللي وضعتو فينا، وكنتمناو أننا نكونو قد المسؤولية ولهلا حشمنا معكم. لي لايك الله يجازيكم بخير نظامي، لي لايك باش تزيدو تحفزونا وتدعمونا، الله يحفظكم. هذا فضل منكم وليس امر منا. بليس لا ديفيزيون القناة ديالنا لكل معارفكم باش يتعرفوا عليها، ومرحبا بهم عندنا. وكذلك كنرحب بالناس اللي كيشوفوا القناة وهما ماشي مشتركين. الكينتي ديال اليوم راه هضرنا عليه قبيله في العشيه، في الفيديو ديال العشيه. يعني القناه الحمد لله بفضلكم بفضل الله دائما في تألق، يوم عن يوم. اليوم كانت الامور عندنا مزيانه بالنسبه لا سيليكسيون، ولا بالنسبه لابواط، ولا بالنسبه لا ديرنيير مينيت وما يتباعوا، كلشي كان بخير ولله الحمد. نتمنى اننا كنكونوا كنفيدكم اخواني وكنقربوا لكم الحقيقه لعندكم. يعني كاينين شي مسائل اللي ما يقدرش، ما كنظنش ان شي واحد يقدر يقولها لكم، كنقولوها لكم. يعني كنحطوا لكم داكشي، كنفضحوا لكم اسرار ديال الكورسه. دونك غادي ننتقلوا ان شاء الله الكورسه ديالنا ديال الحد، يوم الاحد 28 اللي غادا تكون في سانكلو 28/6/2020. هادي في البلا 1600 غازون، كورد اغوش 16 البارطو، والديبار مع 2:04 بالتوقيت ديالنا ديال المغرب الحبيب. هاد الكورسة حمقى، باش قلت لكم كنقربوا لكم الحقيقة. هاد الكورسة راه حمقى، اتونسيون، كما كنقولوا، كما كيقولوا النصارى ديابوليك، بالدارجة ديالنا حمقى. واحد لانديس معطيها لي نف انديس نف، سيتادير راها بريسك توصل للرايه الكحله، ما بقى لها والو للرايه الكحله، او لا راه تقريبا كحله. يعني كورسه حمقى ديابوليك. دونك الاخوان كما العاده، اللعب بالحيطه والحذر والحكمه والحكمه.
ندوزو ديريكتومون للتحليل ديالنا، وغادي نبداو بالرقم 3. هادو كاملين عندهم 3 السنوات، سيتادير حماق. هادي بحال الكورسة ديالو البارحين، 3 سنين غير الحماق، ما عندهم عقل. ولا سعفناهم حتى حنا راه ما عندناش العقل. دونك 3 مال عنده 3 السنوات ريغولي، يلاه عنده 5 ديال لي كورس في الكونتور ديالو، وهادي غتكون ديال غدا هي السيزيام. ان سور سو باركور، فيدار هاد الباركور مره واحده جابو في ان بتيت كورس. عنده ان بون نيميرو في ليستال، عنده ان بوا اكسبتابل ديجا جرى به، عنده اون فالور اللي هي كما كنقولوا حتى هي اكسبتابل مقبوله، فيدار بها دي بلاص. غادي نحطوه في لا سيليكسيون ديالنا بور اون بلاص، وكنتمنى انه يكون دون لي 3 بحال داكشي اللي قلنا لكم على الان. اليوم غادي ندوزو ان شاء الله لو نيميرو 5، رقم 5. حتى هو مال عنده 3 السنوات ريغولي. هاد العود هذا كيدير له الصابل وكيدير الكازون مزيان فيهم بجوج. هاد لا ديستونس كتعجبو ديال 1600، ما عندوش معاه مشكل، غير هو اول مره غادي يدير 5 كيلو. هاد التيران هذا لا فالور ديالو مقبوله اللي هي 37. عنده شويه ديال لو بوا زايد اون هو دو طابلو بالنسبه للشوك، مي عنده نمره مزيانه في ليستال، وعنده ان بون جوك اللي هو غايو. اتونسيون ا سو نيميرو 5. نتمنى انه يكون دون لي 3، وغادي نحطو في لا سيليكسيون ديالي الاخوان ان شاء الله. دونك غادي ننتقلوا لان نوتر كونكيرون اللي هو الرقم 7. هذه نانا فاميلا، عندها 3 سنين بحال خوتها، ديجا دارت هاد التيران ولكن في 2000 ماشي في 1600. دارت سيزيام، ولكن 1600 دارتها في تيرانات اخرين، يعني كتجيبها ما عندهاش مشكل معها. لا فالور ديالها ما تشونجاتش، بقات 37، يعني كتحملها كتلعب بها. مي عندها شويه ديال لو بوا زايد بالنسبه للجوك، واحد 2 كيلو. عندها ان بون نيميرو 4 في ليستال، راكب عليها بودو. اتونسيون تقدر تكري لا سيربريز هاد العوده هادي. دونك غادي نحتفظوا بها في لا سيليكسيون ديالنا بور اون بلاص. غادي ننتقلوا ان شاء الله لو نيميرو 8، انوتر كونكيرون رقم 8. حتى هي نانا، عندها 3 السنوات. هاد 8 هادي طري ريغوليير اكسبيريمونتي، واخا قداك خوتها دايره كورسات بزاف. اول مره غادا دير هاد التيران هذا، مي لا ديستونس ما عندهاش معاها مشكل. عفوا دارتها في دي زوتر بوديوم. المشكل ديالها بيناليزي بواحد 2 الكيلو بار لو هانديكابور، ضربها بواحد 2 الكيلو ديال الزياده. سويت لواحد لو سيكسي دارتو مؤخرا في لو 28/5/20.
ولكن عندها ان بون بوا اي بون النيميرو فريستال اللي هو النيميرو 2. كنظن هاد الثمانية هادي الا تحدات و سيبورطات ديك 2 كيلو دو بيناليتي راه ممكن دير اون بيل سوربريز. اتونسيون اسويت راه الا تحدات هادي راه تكون في لاريفي ا كونديسيون الا تحدات البيناليتي و تحملاتها كونوا على يقين انها غتكون دون لي 5. انا غنغامر بها وغنحطها في لا سيليكسيون وغنعطيها للاخوان كاملين المتتبعين ديال القناه. غادي ندوزو لان نوتر كونكيرون اللي هو الرقم 9 حتى هي نانا عندها 3 سنين. فايتا درت هاد التيران في هاد المسافه 2 المرات جبت منهم وحده دونك 1 sur 2 sur ce parcours. عندها واحد لو بتي جيست من الهونديكابور نقص لها واحد كيلو من لا فالور. المشكل اللي عند هاد النف هذا هو لو نيميرو 15 في ليستال. هاد النف الا مشى حتى حط لا بوين دو فيتاس ديالو في الاول وما بقاش في الاكستيريور ودخل مع لي شوفو دو تيت، راه هاد العوده هادي بو كريي اون بيل سوربريز. او الا بقات غادا في الاكستيريور بوحدها راه ممكن عاوتاني انها تبلاصا. بقات غادا عاديه ونطوندون باش توصل لعند خوتها عاديه وهذا وتمشي مع البولوطون ما غاداش تكون في لاريفي. دونك هاد النف هادي ستان كود بوكر بور اون بون سيربريز. دونك انا غادي نحطو نشوف بقاتلو بلاصتو لداخل غيكون لداخل سينو غادي يتلاح في لي سيربريز. المهم غادي يكون عندنا ان شاء الله هاد لو نيميرو 9. غادي ننتقلوا ان شاء الله للرقم الموالي وهو الرقم 12 ندوز. حتى هي نانا فاميلا عندها 3 سنوات بحال خوتها ريغوليير. دارت هاد الباركور مره وحده جابتو 1 sur 1 sur سو باركور في التيران. عندها اون بون فالور 35.5. عندها ان بون بوا كدير كاع لي صول ما عندهاش مشكل. البيمول اللي عندها المشكل اللي عندها هو لو نيميرو ديالها دون لي ستال. عندها الرقم 13 في لي ستال. هذا هو المشكل اللي عندها. يعني الا فلتات من هاد البياج ديال النيميرو 13 وقادات الامور ديالها في الديبار غادا تكون في شي بلاصه معتبره في لاكوم في لي 5 في الكينتي. اتونسيون سو دوز. دونك باش بلا ما نزيد نطول عليكم اكثر تحليل ساليناه باختصار لان كاينين دي زوتر شوفو اللي غادي نتلقاوهم في لا سيليكسيون ما هضرناش عليهم باش نربحو شويه الوقت. غادي ندوزو ان شاء الله لا سيليكسيون ديالنا وعاد نكملو الهضره ديالنا بالنسبه لغدي ان شاء الله. دونك نرجعو نشوفو مع ديال اليوم كان عندنا لا باز في لي 3 بروميي 14 9 راهم هما لي 3 بروميي في لا سيليكسيون درتوهم. 3 5 7 8 2 et 11
يعني كان عندنا الكينتي 14 واحد 9 8 و11. 14 انا كنت غامرت به كما قلت لكم، درتو في الراس على حساب الانفورماسيون اللي عطيتكم بان غيكون ان تصيدر في الراس من 10 ل 15، وداكشي علاش حطيتو هو في الراس، ما طاحتش عليه على اساس ان غيكون واحد اخر بحال 11 ما اللعب هو هذا. المهم كانت التخمينات ديالنا يعني في محلها، بحال غدا عاوتاني راه غتكون واحد لو تريك. بالنسبه لابواط نوار ديالنا عطاتنا الاه جا تروازيام، عطاتنا الويت جا دوزيام. بالنسبه لا ديرنيير مينيت عطينا الاه جا تروازيام، تروا ديسكاليفيا دوماج. بالنسبه لي شوفو سوبليمون جاو بجوج بيهم 11 و 8 وجاو ملاصقين مع بعضياتهم معانقين عاوتاني 11 غانيون 8 دوزيام. يعني باش قلت لكم راه الامور كانت مزيانه والحمد لله حنا ساتيسفي بهذا الشيء اللي كنديرو وما كنضرقوا عليكم حتى شي حاجه. اذا غادي ندوزو ان شاء الله للكينتي ديالنا ديال لو 28 6 2020 اللي غادي يكون في 5 كلو. لا سيليكسيون دو 8 شوفو de la chaîne Fatiha Ceinture pour le quintet cité en haut 100 3 5 12 16 ما هضرناش لكم عليه ها هو هنا 8 7 9 13 ما هضرناش عليه ها هو هنا. دونك كنتمنى ان واحد منهم يكون في لاريفي اولا بجوج الا كانت الكورسه مخربقه. دونك أعيد الأرقام الثمانية لقناة فتح حسان الخاصة بالكينتي ديال 28/6/2020: 3 5 12 16 8 7 9 13. بالنسبة اللي يشوفوا سيربريز ديال القناة عندنا جوج وعندنا 4، عندنا جوج وعندنا 4 اللي يشوفوا سيربريز 2 و 4. وما تنساوش داك السيس رشو به، ما تنساوش داك السيس رشو به. الاخوان اللي كيرشو يجربوا الاكس يرشو بداك السيس تا هو بحالو بحال دو والكاط، وإلا كان ممكن داك دو بنادم يقدر يزيدو القدام. دونك بالنسبة لو شوفال نيميرو 16 رقم 16، هاد 16 هذا يقدر يكون يقدر ما يكونش، لان هما جوج ديال الخيل، عندك الحد عندك 16 وعندك 15. 16 و 15 هادو تعطونا في واحد القنت بحال هادوك الجوج اللي هضرنا لكم عليهم البارح واليوم، بحال 3 و 10 بحال 7 و 8 ديال اليوم بحال 16 و 15 عاوتاني اليوم. دونك هاد 16 و 15 يا واحد يا بجوج يا تا واحد. هادي غير واحد النقطة، لان كاين شي مسائل كتخرج لنا في واحد القنت حنا حتى هما كنقولوها لكم ما كنخبيوهاش عليكم. دونك 16 و 15 يا بجوج يا واحد يا حتى واحد، وكنتمنى انه يكون حتى واحد او يكون غير 16 اللي تقنا فيه ودرناه في لا سيليكسيون. بالنسبه لهاد الكورسه اللي قلت لكم بانها غتكون حمقى سيتادير ديابوليك افيك ان انديس 9، عندنا واحد الطريقه عطاتنا على اساس انه غادي يكون ان توكار اون تيت، اما غيكون
ان بون نوت سايدر، يعني من 11 الفوق عاوتاني ولا من 12 الفوق، او غيكون ان توكار ما بين 20 30. دونك هنا كاين جوج الاحتمالات، يا ان بون نوت سايدر يا ان توكار، ماشي توكار كحل بزاف مي طويكير. هذا الى الطريقه ديالنا عاوتاني خدمات بحال اليوم. سينو كانت شي حاجه في الكورسه راه ما غاديش يبان داكشي، غادي يبان تقدر تقلب الكورسه ودور فافوريه. دونك الى هنا خوتي خواتاتي نكونوا قد انتهينا من التحليل ديالنا من لا سيليكسيون. بالنسبه لابواط نوار ما غنعطيوهاش لكم حتى الغدا ان شاء الله، هي ورا ديرنيير مينيت وما يتباعوها. ما تنساوش الله يجازيكم بخير لي لايك، والدعم ديالكم راه كيهمنا، ولي لايك ديالكم راه كتهمنا وكتحفزنا وتشجعنا. وكالعاده دعواتكم اخوكم فتحي حسان، والله يوفقكم ولعبوا باحتياط والله يجيبها سمينه. والى اللقاء ان شاء الله في الصباح، من راه النهار وهذا نهار دخل الحد. الى اللقاء ان شاء الله، تبارك الله عليكم والسلام عليكم ورحمه الله. الله يوفق.